السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي أنا محتاجاها باش نديرها، وفي حقيقة الأمر في هاد الوقت وهاد الأمراض اللي كثرت دابا كاع الناس كلهم محتاجين لبحال هاد الوصفات. هاد الوصفة أنا هنا درتها ماشي شي حد مريض وإنما كوقاية، ولازم أننا كلنا نديروها ونديرو بحال هاد الوصفات الطبيعية اللي كتقينا من بعض الأمراض، خصوصًا هاد المرض دابا اللي كاين دابا. كاين اللي كيحس بالنخسة في الجانب الأيسر ديالو، الكحة والسُّعال والألم ديال الرأس، الألم ديال الضلوع، الرواح، العطيس، الألم ديال الراس، يعني جميع أنواع الرواح والبرد كاينين دابا منتشرين بكثرة في جميع الأوساط. لا في البوادي لا في المدن. إذا حنا نديرو هاد الوصفات هما وصفات وقائية فقط. غنعطيكم وصفة. هاد الوصفة الأولى هي وصفة وقائية، وفي نفس الوقت هي كتعالج لينا يعني، ولكن الإنسان إلا كان مرض وصابو هاد الوباء ما يديرهاش هي بوحديتها، غادي يعالج بالدوا وهي غيديرها كمساعدة. وإلا كان حافظوا صيد ربي وباقي هاد الوباء ما دخلش ليهم للدار، يديروها كوقاية. أنا هنا خديت واحد الليمونة حامضة، الليمون الحامض هادي راه بلدية، هكذا تكون متوسطة. إلا كانت متوسطة قد هاد الحجم غادي نديروها في نص سيطرو ديال الماء. دابا أنا هاد الكميات اللي غادي ندير ديال نصف لتر ديال الماء. إلا كنتِ غادي ديري إطرو غادي تذوبلي المكونات. هادي كيف ما شفتوا حامضة، الليمون الحامض متوسطة، غير من هاد الرونديلات ديالها راه غتعرفوا قداشني هي. وإلا ما كانش عندكم غديروا هاد الليمون، راه حتى هو كيلعب واحد الدور كبير، خصوصا الا كان الليمون هاد الحامض خضر. المكون الثاني اللي غنديرو هو الزنجبيل او السكينجبير. وكيف ما كنقول لكم دائما انا دابا هذا الطريف اللي غادي ناخذ هو اللي غادي نقطع، غنديرو شرائح رقيقه. كيف ما كنقول لكم دائما انا كنحتفظ به في الكونجيلاتور في المجمد. هانتوما راه هو مجمد وانا كنقطع فيه، يعني ما جبدتوش، ما تفكرتش بانني خاصني نجبدو، ما جبدتوش من قبل، ورغم ذلك كيتقطع. أنا درت غير هاد الطريفات، شفتوا قداش كنوريكم باش تعرفوا القياس ديال نص سيترو قداش خاصو يكون. وإلا ما كانش عندك هاد الزنجبيل تقدري تعوضيه بواحد الملعقة صغيرة ديال الزنجبيل اليابس أو سكينجبير. وهنا غندير القرنفل، والقرنفل راه زوين بزاف، راه كيدير لنا المناعة، كيقوي لنا المناعة وكيحارب لينا البرد. هنا درت 10 ديال القرنفلات، 10 ديال الحبات ديال القرنفل فقط، وغادي نعمر عليهم الماء اللي كيما كتشوفوا راه واصل لدرجة الغليان. هانتوما الدخان راه طالع منه. إذا راه غالي، حتى بغيت ن ن نضيفو على هاد المكونات إلا طفيت البوطة، يعني إلا طفيت النار. اللي ما كيعرفوش البوطة من غير الناس ديال المغرب، يعني الناس ديال الدول العربية ما كيعرفوش اشنو كنقصدو بالبوطة، هي النار. صافي من بعد ما درت المكونات، الماء راه سخون بزاف، غالي بزاف. غادي نغطيها هكذا ونخليها، نقدر نخليها بحال هكذا حتى ليلة كاملة، ولا حتى 4 سوايع ولا 5 سوايع حتى كتبرد مزيان. علاش بغيتها حتى كتبرد مزيان؟ حتى هاد المكونات كلهم كيطلقوا. طريقة سهلة نديروها في كل منزل، خصوصا في هذا الوقت اللي عندهم المرض في الدار ديال الكحة، الوليدات كيكحوا والآباء تا هما، ولا اللي كاع اللي كاين في الدار، ولا اللي ما عندهمش، نديروه كعلاج وكوقاية. هنا غندير لكم واحد الوصفة أخرى اللي كتليق بالنسبة للناس اللي خصوصًا الوليدات الصغار ولا حتى الكبار، راه كتصدق الكبار والصغار. غير الصغار كيتمحنوا بزاف فاش كيتسدوا ليهم النويفات، فاش كيتسد له النيف ديالو ما كيعرفش أنه يحل فمو يتنفس، كيتمحن خصوصًا في الليل. هنا غناخد واحد الكاس بقياس العنبة، هذا راه كيهز تقريبًا بحالو بحال كاس العنبة، ودرت فيه ملعقة صغيرة ممسوحة ماشي هرمية، ممسوحة ماشي متوسطة ماشي هرمية، وضفت عليها الماء. الماء حتى هو راه سخون مزيان.
غادي نخلطها بحال هكذا ونضيف عليها واحد جوج ديال القرنفلات، غير جوج ديال رويصات القرنفل. بالنسبة للأطفال، إلا بغينا نديروها للأطفال غادي نزيدو جوج ديال الحبات فقط، وإلا بغا يديروها الكبار يقدروا يديروا ما بين 4 حتى ل6 ديال الحبات. وغادي نخليوها هنا راه الماء درتو طايب واصل لدرجة الغليان، وغادي نخليها هكذا حتى كيفتر الماء، كيدفى ماشي كيبرد وإنما كيدفى. اش غادي نديرو بها هادي؟ بالنسبة اللي كيعرفوا يغسلوا الانف ديالهم، يعني كيدخلوا الماء من واحد الجنانه، من واحد التقبه ديال النيف وكيخرجوه من تقبه اخرى، هذه سهله بالنسبه للناس الكبار. كاين اللي كيعرف يديرها، يدير بها هاد الطريقه. اللي ما كيعرفش يدير الاستنشاق والاستنثار، بحال فاش كيكون يتوضا يستنشق، يحاول باش يطلع هاد الماء المالح مزيان في النيف. والاستنثار راه هذه هي الماده اللي كتكون في هذيك القطاره اللي كنشريو من لا فارماسي، غير الماء والملحه، هذاك فيه غير الماء والملحه، كتنقي لنا الانف من داكشي اللي كيكون معلق فيه وكيكون مسدود، كيكون سادو. بالنسبه للدراري الصغار تقدري تقطري ليه شويه في نيفو، ولكن ما يكونش على عينك فيه، ما يكونش متكي على ظهره باش ما يشرقش ليه. هنا غنعطيكم واحد الوصفه زوينه، هذه هي الوصفه الثالثه في هذا الفيديو. هذه الوصفه زوينه بزاف، غزاله لا بالنسبه للكبار، لان هذا الجو وهذا البرد دابا اغلبيه الناس كتسيبو كيف ما كنقولوا حنا كيحسي كيدير كتصيب الراجل هكذا كبير في الخدمه ديالو ولا المراه ولا، وهي كتحسي. علاش؟ لان النيوف ديالها مع هذا البرد تيكونوا جارين. هنا غادي ناخذ هذه العشبه اللي هي مروت او مريوت، المهم نفس الاسم. غادي ناخذ منها واحد شويه بحال هكذا. انا هنا عندي مروت يابسه، وهاد المروت راه زوينه بزاف، راه حتى كدار حتى مستحلم وكتشرب. اما بالنسبه لنا حنا هنا في هاد الوصفه بغينا ما نشربوهاش، غتشوفوا واش غادي نديروها. هي يابسه، غادي درت فوقها الماء اللي هو دافي شويه. كون كان الجو عادي يعني سخون كنت غندير غير الماء بارد، ولكن دابا الجو بارد بزاف غادي ندير فيها هاد الماء اللي دافي. وغادي نخليها واحد 3 سوايع ولا 4 سوايع حتى هذيك العشبه، هي كيكونوا فيها شي زغيبات من الفوق، هذاك الشيء علاش هي ما كتطلع الفوق ديال الماء. حتى هذيك العشبه كتشرب الماء مزيان، نخليها واحد 2 سوايع ولا 3 سوايع حتى كتشرب الماء مزيان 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 مزيان. هذه الا كانت عندكم العشبه يابسه، الا كانت خضراء ودابا راها موجوده في الداخل، موجوده كتباع خضراء، وتقدروا تصيبوها حتى عند مو النعناع هاد مروت. والناس اللي في الداخل راه يقدروا يصيبوها، لان دابا هذا راه وقتها وقت الشتاء وقتها. ومن بعد غادي تصفي داك الماء، خليتيها 2 سوايع 3 سوايع، غتصفي داك الماء منها وغتشديها وغتاخدي شي انيه بحال هكذا وتبقاي كتعصري، كتحاولي كتعصري كتخرجي داك الماء ديالها، هي راه غير طابت فقط. شفتوا انا كنخرج هكذا داك الماء ديالها، الماء اللي هو دخل في العشبه، حتى فاش غادي نعصروه غادي يعطينا دوك المكونات ديالها. دابا فاش كنعصروها فاش كتكون يابسه راه كتعطينا داك اللون بني، على خلاف الا كانت رطبه. الا كانت رطبه يعني باقا خضراء، راه غير غتجيبيها وغتعصريها وغتعطيك واحد الماء ديالها اخضر. الطريقه باش غادي نستعملوا هذه راه للكبار للصغار لكلشي. الصغار مساكن دابا في هذا البرد كتصيبي هكذاك الماء هابط لهم مع النيف ديالهم حتى للفم ديالهم، وكيديروا وجيههم وكيبقاو يمسحوا في يديهم، خصوصا اللي كيمشيو للمدرسه والدراري الصغار اللي كيمشيو للروض. اذا غادي نشدوا لهم هاد المروت، خصوصا الا كانت رطبه يعني باقا خضراء، وغادي تعصريها ولا تعصري هذه كيف ما وريتك، وغادي ديرها في واحد القطينه وتعصري في النيف. ملي الليل تعصري ليه شويه في نيفو، الصباح كيصبحوا النويفات ناشفين. حتى بالنسبه للناس الكبار، حتى بالنسبه للرجاله والعيالات ولا الدراري والبنات اللي كبار حتى هما ديروها. بالنسبه لهاد الوصفه الاولى اللي قلت لكم
بأنها كوقاية وكعلاج راها زوينة بزاف بالنسبة للناس اللي كيكحوا دابا، وبالنسبة للناس اللي كيكون عندهم العطيس. كيضر الراس. هاد الألم دابا راه موجود في كل المنازل إلا المنزل اللي حفظه سيدي ربي، يعني موجود بكثرة، وكيضروا الضلوع وكضر النخسة. من هاد المشروب تصفي منه بالنسبة للناس الكبار لي زادولت، غادي يصفي منه كويس صغير ويشربوه. إمتى غادي يشربوه؟ هو فيه القرنفل والسكينجبير والحامض من بعد الأكل. يعني غادي تاكل مثلًا تغديتي ولا خصوصًا في الليل إلا تعشيتي، خلّي واحد نُص ساعة ولا ساعة واشرب. المهم تكون أنت واكل ماشي جيعان وغادي تشرب هذاك الكويس. راه بحال الرحمة. وزيادة على ذلك تقدر تشربوا ديلييه بالماء. إلا جا قاصح تقدر دير واحد شوية وتضيف عليه الماء. غير الواحد إلا شرب منه كويس، يعني بلا ما يديليه بلا ما يزيد فيه الماء، يشرب كاس واحد في النهار. وإلا ديليه يحاول باش يشرب 2 الكويسات، بحال غادي يشرب داك الكاس اللي هو خاصو يشربو في النهار، وغادي يقسمو على 2 الخطرات، وكل خطرة يزيد عليه شوية ديال الماء ويشرب هكذا. إذن راه نفس الكمية اللي غادي يشرب في النهار. أما بالنسبة للدراري الصغار غادي تاخدي ليه واحد المعالقة من هذا المكون، من هذا المستحضر، من هذا الماء اللي فيه هاد المكونات، وتضيفي عليها الماء وتعطيها له. غير الماء يكون دافي، ما نعطيوش هاد المكونات. وسيرتو دابا أي ماء واخا يكون غير الماء العادي، خصوصا الدراري الصغار نعودو دائما ندفيوه ليهم، ماشي دافي بزاف غير ما يبقاش بارد، ماشي من الروبيني. هاد الوصفة كيف ما قلت لكم ديروها للعلاج. الناس اللي عندهم دابا الكحة والآلام ديال الصدر يديروها للعلاج. راه 3 ايام 4 ايام كيحس بتحسن كبير. واللي كيشرب الدواء ديالو عنده داكشي تاغرافات لا سيتياسيون عنده ومشى عند الطبيب وكيشرب الدواء، يديرو كمساعد يعني انه يشرب الدواء ديالو، وهذه يعملها من الليل لليل. أما الإنسان اللي ما فيه والو يقدر يديرها كوقاية، بحالي أنا دابا درتها في المنزل ديالي كوقاية ليا ولوليداتي. كنتمنى أنكم ديروا هذه الوصفة لأنها زوينة بزاف، ولأنها كيف ما قلت اللي يديرها اللي مريض واللي ما مريضش كوقاية. ونتمنى أنها تعجبكم، ديروا لي لايك، تبارطاجيوها مع الناس اللي عزاز عليكم، لأن هذا المرض ديال دابا راه خطير بالنسبة لجميع الفئات العمرية، لا الصغار لا الكبار. ويا ربي يحفظ جميع المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.